قبل 4 سنوات احنا لابسينه، وهذا زي توحيد الوطنيه. اليوم ناس وطنيين نداعي بحق مسلوبه من البصره، ننتفض ضدكم يا الفاسدين، وهذه علامة النصر. هاي السترة دلالة بان احنا تخلينا نتوحد كشباب، نطالب بحقوقنا وما راح نسكت. يعني احنا بعد ما انظلمنا واعتقلنا وانقتلنا، وسبب دمارنا وسبب الظلم اللي وقعنا به هم الحكومة هاي بالذات وهاي الاحزاب.